مساء الخير عليكم. اليوم رانا le 3 اوت ونقراو في الوطن تاع اليوم le 3 août. L'actualité. Vente de parrainage à des postulants à la candidature. La justice enquête sur trois candidats. La justice enquête sur trois candidats. Alors انا حبيت نقول لكم يا جماعه، الناس les anciens يعرفوها، les anciens يعرفوها الكلمه اللي راح نقولها. قال لك كاين ربي في السماء، ربي في السماء والحكومه في الارض. ربي في السماء، الحكومه في الارض. ما كانش اللعب. Donc الناس اللي شافوا وعندهم دراهم وعندهم des appuis منا ومن الخارج، يحسبوا، يقول لك كي يشوفوا الجزائر ساعات ساعات كاين الناس تهضر، تمانيفيستي، تحرق، دير، يقول لك بلاد والو، نركبوا فوقها. غادي نركبوا، والله نركبوا يا ولدي، رد بالك يا عمرك الجزائر تاع بومدين، والله غير نركبوا فيها، ما كاش مشكل كاع. وشفتوا وصرا مع وحده اللي دارت ال dossier تاعها تاع la candidature، وحده كيما حنا نقولوا في ال jargon algérois algérien عريانه، تمناسي directe في الحكومه. وانايا وتعلمت دير conférence de presse، تجيب des journalistes ونعرف كيفاش تشريهم ولا مانيش عارف، يجيب les caméras ويبوزيو لها des semblants de journalistes. ما على بالناش، حنا نعرفو les journalistes يبريزونتيو رواحهم، journal X، مدام سعيده نغزه، واش تقولي فيها؟ والو، واحد derrière ال micro ما نشوفوش وجهو يهدر، وهي تهدر ولحقت حتى تمناسي الحكام الجزائريين، وقالت ما تحشمش، قالت بلي كيما قلت الحداد en 2014 كيما نقول لهم دوكا، اللي يدنا لولادي نجبد لهم دوسيات، وعندي دوسيات عندي، c'est-à-dire طيح le doute، تخمج في البلاد، تخمج في الحكم باللي تاع حكم تاع قتالين وحكم تاع اللي يخطفوا الدراري ولا مش عارف. ردوا بالكم تمسوا ولادي، تمسوا ولادي، voilà voilà. وقالت ما كانش اللي يغلبني في l'élection هادي. Une idiote, une idiote qui ne connaît rien à la politique, qui ne connaît rien à la gestion, c'est pas la peine نعاود نوليو كيفاش هذه طلعت، كيفاش ولات ce qu'elle est aujourd'hui. Grâce à un monsieur الله يدخله على خير لما زال حي والله يرحمه لا مات، هو دار الطريق وطلعها ودارت عليه وطيحاته. ما عليناش، la traîtrise c'est connu. شكون اللي هلك سامسون؟ شكون اللي هلك؟ C'est داليلا قطعت له، جات دخلاتو يبات معاها وقالوا له la force تاعو réside في les cheveux تاعو، قالوا لها كي يرقد قالوا لها قطعي له شعره. ارقد هو مسكين dans ses bras، elle lui a coupé les cheveux، جاي ينوض ما قدرش يكافح، حكموه. Donc المراه هذه. دارت conférence ومن هذه c'est pas la première fois، بصح c'est pas la première fois. الاولى عندها عامين سبت ومناسات وطيحت ال directeur général تاع l'agence France، l'agence l'APS، مدير عام تاع l'APS، قالت له نحي لك السروال في ساحة شهداء. Bon، تنحي السروال، مالفة تنحي السراول للناس، mais elle a menacé واحد، ni العدالة ni الحكم ni la police ni حتى واحد ما راحوا ما تبعوها و ils l'ont pas arrêtée pour menaces et insultes. وراحت فرنسا قعدت معاه قداه وعاودت جات و elle a payé بن زديرة، خلصاتو كي هربت فرنسا، خلصت بن زديرة هذاك الخبيث النصاب، هدر عليها، دار عليها فيديو وين il demande au président تبون directement، قال له non، تبغيك و elle t'a défendu وما ديرش عليها، c'était un moment de colère، وما حبش تقول هكا. الحاصل هالخطره جاب لي ربي، انا ما عنديش معلومات، واش راني قريت هنايا: la justice enquête sur trois candidats. وشكون اللي enquêter؟ C'est la direction intérieure de l'armée, la direction de la sécurité intérieure. C'est pas des rigolos. ولو كاع les services de sécurité se valent, y a pas de mais. الخاوة تاعنا تاع la DS، la DC، la DSI يعرفوا كيفاش وعندهم des méthodes. Donc la justice enquête sur trois candidats. انايا personnellement je suis sûr que سعيدة النخزة راهي داخلة مع les trois candidats parce que جابت trop vite الاستمارات، جابتهم en un temps record, donc elle a dû cracher et elle voulait، كانت حابة تخسر دراهم كبار باش تولي président. ما تقدرش تولي président، باش تطلع تقول نافست تبون comme candidate. C'est tout ce qu'elle voulait, un statut. Finalement دات الشعر، دات والو. Et ان شاء الله تكون l'enquête qui le déterminera، ان شاء الله تكون parmi les trois candidats incriminés، باش كي هكا كي تدخل فيها la direction de la sécurité intérieure de l'armée avec un dossier pareil, c'est une atteinte à la sécurité nationale. هذه ايه، c'est une atteinte à la sécurité nationale. ما على بالكمش هكا يدكو جدا الحبس، ما تزيدش تخرج، تتعلم ما تلعبش مع الحكم، تتعلم ما تحقرش، ما تحوش تركب، تروح تركب في حاجات اخرى على روحها، تركب على روحها مدارية، تركب بصح ما تركبش على الحكم. هذا السلام عليكم، تحية الجزائر.